مساء الخير عليكم، معكم كاتيا من بجاية. انا والعائلة تاعي شاركنا l'émission في قلب الجزائر مع شيرازات. واش نقول لكم قبل ما تكون هاد l'émission تبادل المأكولات، عادات، تقاليد، كانت تجربة إنسانية. Imaginez تفتحوا باب تاع داركم لشخص ويكون تبادل إنساني قبل ما يكون تبادل في العادات ولا في التقاليد. Surtout كي تشوف شخص في la télévision وكي تشوفو قدامك c'est différent. جوزت انا ومع شيرازات des moments mais magiques، تقصيره، تبادل des astuces، هضرنا على الماكله، هضرنا على pas mal de choses، surtout découvrir شخص ذو قلب طيب، حلوة بزاف بزاف شيرازات. واش اللي خلى ن participer هاد l'émission؟ Comme toutes les mamans يحبوا كامل سميرة تيفي، يحبوا كامل الماكله، و surtout maman تحب بزاف شيرازات، تموت على شيرازات. هذا اللي خلى كي شفت l'annonce، اعلان تاع في قلب الجزائر، sans hésiter directement رحت participيت، شاركت. واش نقول لكم، رد فعل تاع ماما كي عرفت بلي راهم يجيو، donc فرحت، c'est normal تفرح وكامل، بصح الفرحة mais الفرحة كي شفت شيرازات في la cuisine تاعها. Imaginez une personne تشوفوها في la télévision طيب، تحبوا les recettes تاعها وكامل، بصح تشوفوها في la cuisine تاعكم تطيب معاك وكامل. Ma mère avait des larmes aux yeux، كانت دموع في عينيها بالفرحه. Surtout هذا الشيء اللي خلى بلي نحس بالفرحه، درت حاجة تفرح ماما، خلات هاد l'émission خلات نقطة ايجابية فيا بلي فرحت ماما. واش نقول لكم تاني، بدون تردد، بدون خوف، بدون اي شيء، شاركوا l'émission، فتحوا باب داركم. هاد l'émission jamais تندموا، ما تندموش، تخلي غير حوايج ايجابية فيكم. Surtout تبادل في ال partage، ت partagيو اشياء، ت partagيو عاداتكم، ت partagيو ال quotidien تاعكم مع الشخص. هذا هو l'essentiel. فتحوا باب داركم لقلب الجزائر بدون تردد، شاركوا l'émission. سلام.